انا باخر نفس غرقان احشم بيك، شفت جزرك تعذر والفزع مدك. كل الشعراء ترسم صورها الشعرية على الورق بالقلم إلا هو يرسم قصائده على جدران خياله، فيطبعها بأنامل خواطره على شغاف القلب. لا تعتقدون أنه لا يعرف الكتابة، بل لأنه لا يمتلك بين يديه مكانا للقلم، لأنه بلا كفين، لكنه في سماء الإبداع بيرقا وعلم. أنه نموذج التميز والتألق والإبداع والرقي الإنساني من الناصرية، الشاعر نهاد الخيقاني، يتفضل مشكورا. قارنتك علي، قارنتك علي ويل يحكمون، قارنتك علي ويل يحكمون، ولقيتك يا علي مفرط بالأحكام. قارنتك علي ويل يحكمون، ولقيتك يا علي مفرط بالأحكام. شنو تحكم الدنيا وعرشك بساط، وشنو بجامع مقر القائد العام، وشنو عود اليتيم يكض لك الباب، اليتيم يروح يسكن دار الايتام. جا ما عاد ولا كض لك الباب، كون بصدره قنبر ساحب اقسام. كل شي يصير. قارنتك علي ويل يحكمون، ولقيتك يا علي مفرط بالاحكام. شنو تحكم الدنيا وعرشك بساط، وشنو بجامع مقر القائد العام، وشنو عود اليتيم يكض لك الباب، اليتيم يروح يسكن دار الايتام. جا ما عاد ولا كض لك الباب، كون بصدره قنبر ساحب اقسام. كل شي يصير، مدري فخخ البيت تحت مهرك يجوز يحط لك الغام. علي شعليك، علي شعليك اذا بالشام جوعان، دشبع حزبك ونعلة ابو الشام. تقضي الليل علي شعليك اذا بالشام جوعان، دشبع حزبك ونعلة ابو الشام. تقضي الليل تفتر وانت مسؤول. السياسي الزين كون المغرب ينام بين الناس. تقضي الليل تفتر وانت مسؤول. السياسي الزين كون المغرب ينام بين الناس. تخطب لا يا ابو حسين، على المفروض تخطب من ورا الجام. كثر نوق واطلع موكب وياك، وانشر على الدرب رماية اسهام. ناقة مظللة وتركبها ابو حسين، وعمار بن ياسر قاعدة قدام، وخل مالك الاشتر قبلك يفوت يقطع كون سير الشارع العام. عقيل كثر نوق واطلع موكب وياك، وانشر على الدرب رماية اسهام. ناقة مظللة وتركبها ابو حسين، وعمار بن ياسر قاعدة قدام، وخل مالك الاشتر قبلك يفوت يقطع كون سير الشارع العام. بدولتك هم كنت تنجز مشاريع، وهم تاخذ مقابل بصمة بهام. فضة وقنبرش قد يا علم طوك، يلا تعينوا بالبيت خدام. بدولتك هم كنت تنجز مشاريع، وهم تاخذ مقابل بصمة بهام. فضة وقنبرش قد يا علم طوك، يلا تعينوا بالبيت خدام. عقيل شراد منك حتى تشويه، اخيك هاد ضمة ظهرك حزام. قبل ماكو دمج والدمجة مولاي، علي سجلة سياسي مهدم الاصنام. عقيل شراد منك حتى تشويه، اخيك هاد ضمة ظهرك حزام. قبل ماكو دمج والدمجة مولاي، علي سجلة سياسي مهدم الاصنام. اش عجب ولدك علي ما طلع ويفاد، تدزهم على البحر يقضوا لهم عام. خادم اش عجب ولدك علي، اش عجب ولدك علي. عقيل اش راد منك حتى تشويه، اخيك هاد ضمة ظهرك حزام. قبل ماكو دمج والدمجة مولاي علي سجلة سياسي مهدم الاصنام. ايش عجب ولدك علي ما طلعوا ويفات، تدزهم على البحر يقضوا لهم عام، دبر لهم عذر خلهم يصيفون بحجة مشوا دورة بنشر الاسلام. علي ايش عجب ولدك علي، ايش عجب ولدك علي ما طلعوا ويفاد، تدزهم على البحر يقضوا لهم عام، دبر لهم عذر خلهم يصيفون بحجة مشوا دورة بنشر الإسلام. علي تنطي الخبز تتلثم شبيك، كا ما كشفت وجهك للإعلام، كا ما صار بينا. علي تنطي الخبز، علي تنطي الخبز تتلثم شبيك، كا ما كشفت وجهك للإعلام، كا ما صار بينا الصار مولاي. وظل يا هليجي وقال أنا أبو الثام. والسلام عليكم.